مهدي عنده 26 سنة، كيسكن في كازا، وآلاء عندها 18 سنة، كتسكن في سطات. تعرفوا على بعضهم من خلال الفيسبوك. المهدي صاحب راجل خالة آلاء، وكانت آلاء مسافرة عند خالتها وكتسمع ديما راجل خالتها وخالتها كيهضروا عليه بزاف، كلشي كيشكر فيه، ولد ظريف مخلق الله يعمر ليه الدار. آلاء جاها الفضول تعرف عليه، مشات دخلت الفيسبوك ديال راجل خالتها وقلبات في الأصدقاء ديالو، وهي تلقى غير واحد اللي سميتو المهدي عنده، وهي تقول أكيد هو، بلاتي ندخل نقلب غير في ال profil ديالو نشوفو كي داير. دخلات لقات غير تصويره وحده ديالو، وهي تقول والله حتى نصيفط ليه طلب صداقه نشوفو واش غيقبلني. صيفطاتها من بعد يومين قبلها. ملي شافتو قلبها دخلت ال profil ديالها وهو يطلعوا ليه التصاور ديالو الاخرين، عجبها هو طويل و la taille ديالو هي هذيك وحروفو كحلين وزوينين. وعرفت من الفيسبوك باللي خدام في تامينات سينا السعادة. صافي ما هضراتش معاه ما هضر معاها، صافي داز الوقت ونساتو صافي، حيت ما عمرهم هضروا مع بعضهم. داز شي شهرين وهو يوصلها message في الصباح في الفيس، دخلت تشوف لقاتو هو مصيفط لها message قال لها فيه صباح النور، وهي تفرح وتصدمات حيت ما عمرهم هضروا، هذه اول مرة. المهدي قال لها صباح النور، الاء صباح الخير. المهدي قال لها ça va، الاء ça va الحمد لله شكرا وانت. المهدي الحمد لله، ممكن نعرف شكون معايا؟ الاء oui من حقك تعرف، انا الاء من سطات عندي 18 سنة. المهدي قال لها متشرفين اختي الاء، انا المهدي من كازا 26 سنة، خدام في تامينات السعادة. تشرفت بمعرفتك اخويا المهدي. المهدي قال لها شكرا ايوا. قالت ليه من عندك؟ قال لها غير الخدمة هاد الساعة. ايوا مزيان. قال لها المهدي ودابا نخليك عندي شي خدمة خاصني نكملها، bye bye، فرصة سعيدة. صافي الاء جا هذاك الشيء عادي، مشات تعاون ماماها في الشقة. من بعد 3 ساعات هو يوصلها message من المهدي، قال لها انا رجعت. قالت لي مرحبا بك. قال لها ترحب بك جنة. امين شكرا. ايوا هضري لي شوية على راسك. قالت لي واخا، انا كيف ما قلت لك عندي 18 سنة، كنقرا في sixième، ما عنديش خوتي، كاينه غير انا عند والديا. صافي ايوا وانت؟ قال لها مزيان. ايوا انا الاء ساكن هنا في كازا بوحدي، دارنا ساكنين في مدينة اخرى، وانا خدام هنا كيف ما قلت لك، عندي خويا وجوج خواتات. صافي ويقول لها مزيان الله يخليهم ليك. قال لها يا ربي امين شكرا. ايوا صافي بقاو هكاك على هذا الحال شي شهر، وهما كل نهار كيهضروا في الفيسبوك. شوية قال لها عطيني الرقم تاع الواتساب ديالك، ولاو كيهضروا في الواتساب شوية في التليفون وغاديين هكا. هو قال لها بغيت نقول لك شي حاجة. قالت لي شنو؟ قال لها بصراحة انت ظريفة بزاف مؤدبة وعجبتيني. قالت لي شكرا ربي يخليك حتى انت مؤدب وعمرني شفت منك شي حاجة عيب. قال لها اي والله يجيبنا في الصواب. قالت لي اللهم امين. ايوا جات ناديه. ناديه هي اعز صديقه عند الاء. الاء كتعاود ليها قالت لها عرفتي ناديه تعرفت على واحد الولد ظريف مؤدب بزاف اكثر ما كتخيلي، هو صاحب راجل خالتي عرفتي. قالت لها يا اختي ظريف ما عمره ما خسر معايا الهضرة ولا تجاوز حدوده، وعقليته نقية بزاف ما كيشبهش نهائيا الاولاد هذا الوقت اللي في نفس السن ديالو. وهي تقول لها ناديه الله يا اختي الله سعداتك، قولي لي فين لقيتي نمشي نقلب حتى انا في نفس البلاصة. بدات كتضحك وهي تقول لها الاء اويلي كنهضر معاك بصح وانت كتنزي عليا، سيري سيري في حالك انا اللي حمقى جاية نعاود ليك. وهي تقول لها غير كنضحك معاك صاحبتي، وهاد المواصفات قليل فين تلقايهم يا اختي والله حتى سعداتك، شوفي انا مزاوقه فيك والطعام اللي مشاركين لك صاحبتك ديال بصح قسميه معايا. كتضحك معاها قالت لها وراه الصحبة هي هادي، قالت لها راه كاينه ازمة هاد الايامات في الشباب. وهي تقول لها الاء والله ما حشمتي ما راعيتي هذاك وجهك ولا مسلفه، لا اختي ما نقسموش معاك. قالت لها انا ما صدقت لقيته. وهي تقول لها ناديه اجي ما تورينيش تصويرته. قالت لها الاء سيري اختي بعدي مني، انا غير هضرت لك عليه وطمعتي فيه، علم الله الا شفتي شنو غديري. قالت لها ناديه لا لا ما تخافيش غير وريه ليا. قالت لها OK وتسني جبت لك تصويرته، جبدتها ليها. وهي تقول لها ناديه الله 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 قلبي في خطر، وديته للسبيطار وطلع ليا المهدي في التحاليل وكضحك. وهي تقول لها الاء ناري ها اللي قالت الشوافه ها نهار طلع. ايوا صافي ناديه قالت لها زوينة صاحبتي عجبني والله، والله يسهل عليك حبيبتي، وشوفي الا كان عنده شي خوه بحالو صيفطيه ليا. هو يصوني عليها المهدي. قالت لي الاء الو المهدي. قال لها اهلا الزين ديالي لاباس عليك فين غابره من الصباح لا message لا والو. قالت لي لا لا، قالت لي انا كانت عندي صاحبتي ناديه وبقيت كنتحدث انا وياها وصافي ودويت لها نيت عليك. قال لها المهدي حلفي اشنو قلتي عليا؟ قال لها غا قولي قولي. قولي لي. صافي قالت لي الاء ويلي غير بشوية عليك والو، قلت لها غير وليد ظريف ومؤدب وصافي، وراك دخلتي ليا لخاطري وفرحانه وقلبك كيفرفر. ويقول لها المهدي صافي غير هادشي، قالت لي صافي. ويقول ليها OK لالا، قال لها راني توحشتك حيت اول مرة ما نهضرش معاك نص نهار كامل. صافي هي بقات مصدومة حيت اول مرة غيقول لها اصلا شي واحد توحشك. صافي كما سمعتي علاش ما عنديش الحق نتوحشك، قالت لي لا جاتني في شكل حيت اول مرة غتقول لي هادشي. صافي يلاه بسلامه السلامة، نكمل الخدمة ونكملوا في الواتساب الهضرة. قال لها صافي صافي bye bye، هادشي اللي بقى. قال لها شوية الو حبي كي دايرة لاباس عليك توحشك، قالت لي حتى انا حبيبي توحشك بزاف. ايوا اش كديري دابا؟ انا غير جالسة كنتفرج، ياك ما خاصك شي حاجة؟ لا حبيبي ما خاصني والو، الله يخليك ليا. قال لها امين الله يخليك لي حتى انت الكبيده ديالي، يلاه نخليك دابا bye bye يا عمري توحشك. شوية هي صيفطات لي bye bye يا حياتي، ما تنساش راني كنموت عليك. صافي بقاو غاديين هكا وعلاقتهم بدات من احسن ما يكون، وتخطبوا حتى لواحد النهار. هدى بنت خال الاء مسمومة ومحساده وكتكره الاء حيت كتقرا مزيان وكلشي كيحماق عليها، وهي لا مسكينه الاء من نيتها كتعاود لهدى كلشي. مشات هدى دخلت الفيسبوك حتى هي وقلبت على المهدي وصيفطات ليه طلب الصداقة وهضرات معاه لانه اكسبطاها واحد المدة عادي شوية، ويتصايب فيسبوك جديد وصيفطات المهدي message قالت ليه شفتي الاء راها ما كتبغيكش غير كتكذب عليك، وراها ما دايراكش في قلبها كما كتقول لك في كلامها. المهم انا غنوريك الاء اش كتسوى. لكن المشكل انه صيفطت لي message الاخت المهدي وقالت ليها انا غير فاعله خير، غير شفتي الاء اللي باغي ياخذ المهدي خوك راه ما مزياناش وكتفلى من وراه، وانا غنبرهن لك علاش كتفلى من وراه. خدت المهدي تيقاتها ومشات قالت كلشي لماماها، وهي تقول ماماها وليدي ما قادين على مشاكل بالناقص من هذا الزواج، وهو ما قدرش يخسر ماما. وحتى الاء قالت ليه انا عاذراك، دير بكلام ماماك ورضاها هو الاول، وهي ما فراسها والو، واللي مكتابه هي اللي غتكون صافي. الاء والمهدي دوزو شهور وما كيبكيو وكيتحسروا على بعضياتهم وعلى هذا الموقف اللي عاشوا فيه، لانهم اختاروا طريقهم ما كيحماقوا على بعضهم. صافي دازت عامين على فراقهم، مهدي حبساتو ماما يتزوج، وتزوج بواحد البنت ما باغيهاش هو مسكين، وديك البنت كانت ماشي بنت، ومع ذلك سترها وما قال لها هادشي حتى واحد، وحتى هي ما سولها ما قال لها شكون مسك ولا تعدى عليك ولا والو. هذا البنات الجزء الاول، الا خليتوا لي التعاليق ديالكم غادي نكمل لكم الجزء الثاني.